حلمت حلم كثير بشع. عن مين؟ عنك. عني أنا؟ كذاب. شو حلمت؟ عم تمزح. والله. شو؟ مش عني أنا مش حلو؟ إنه أنا وياك. شو هو؟ شو هو الحلم؟ انه هيك ما بعرف، علقنا وتخانقنا كثير وانت زعلتي عن جد زعلتي، مش مثل ما بتزعلي هيك. وهالاشياء يعني حسيتك بعيد كثير وانت ما بدك بقى ما بدي شو؟ ما بدك بقى تكون يعني صداقتي فيك. ما بدي اكون مع، يعني ما بدي اكون حدا. ايه، وصرت بس اخر شيء انا عرفت لقيت يعني توضح له انه انت من الاساس ما بدك تكوني حدا، بس انت ما بعرف وحياة الله كثير بشع الهم. نمت منيح؟ واحدا. اثنين. عن جد حلمت هالحلم؟ والله حلمت انه وين كنت؟ انه افترقنا، افترقنا انه هيك ما ادري شو صار علقت انا وياك، وانت ما كان همك انه مش ما كان همك انه زعلت وهيك، بس رجعت انتبهت بالاساس انه انت اللي عملتيه وانت اللي قصدتي تعملي مشكلة. Okay. والعالم كلها زعلت منك، كيف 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 عملت، انه كيف عملت هيك مع شخص قلبت ضدك، يعني ما اجيت معك انه شو يا حلم حبيبتي، حلم. ايه بس صدقيني وعيت شي 3 4 مرات بالليل. ليه؟ ضايقت. بتوقع، عم توعى وعم تنام وعم تحلم نفس الحلم؟ عم تكملوا يعني؟ والله العظيم حلمت شخص ما لازم احلم، حلمت اف، حلم كثير بشع كان امبارح. Okay، شو الشخص اللي ما لازم؟ مش اللي ببالك، مش اللي ببالك، طلع من راسي انت وياه. وحياة الله اللي ببالي. والله لا. ايه عم الضحكة تبعك. ايه شو؟ اللي ببالي هو اللي حلمت فيه. معقول ما حنان بعد احلام بحكي؟ ايه لا، انت بتتحكم باحلامك جددي يعني؟ جددي. طب انت بتتحكم باحلامك؟ ليه تيجي؟ طيب عن جد وحياة الله هو الشخص، انت ليه ما عم طب اعتبره هو ليه ما ما بترضى تقول لي؟ مش قصة انه ما بدك ما برضى اقول لك؟ ايه ما بتقلي، بتقلي لا. يا عم تكذب اذا كان غريبة. بس انا الاهم انه ليش هيك حلمنا؟ انا بعرف ليه، هلا بعدين بقول لك. شو؟ انا بعرف ليه. انت بتعرفي ليه حلمت انا هيك عنك؟ لا، عن الشخص الثاني. لا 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 لا، ما تقلي لا لا، عنك ليه حلمت؟ ما تقلي لا لا، عنك ليه حلمت؟ بين ليك تحكي لك، بعرفك، حافظتك حفظتك، ما تكذب علي. انا عني لانه كثير عم نتخانق، فالله بيقول لك ما تتخانق معه، انه بيقولوا لك ما تتخانق معه. هلا اول ما جينا على الاكاديمي كنا نتخانق، ولا كنا نتخانق؟ اول ما جينا على الاكاديمي كنا نتخانق كل 5 دقائق. ايه ايه هلا ما عم نتخانق. شوي. حنونة. يا حنونة. شو؟ بتحبيني؟ بكرهك كثير، اوف ما بتتصور قد قد ما انا بكرهك؟ نفس الكره؟ ليك شو حلمك بالضبط؟ وين كنا؟ وين كنا؟ بأي مطرح؟ بالأكاديمي؟ بالأكاديمي كنا؟ وحلمت انك طب احكي ليه ايه هيك تغيرت كثير وصرت انه انا تضايقت من حالي ليه كنت هالقد منيح معها. ما بتستاهل. صرت مش منيحة معي، شريرة يعني. مش صرت شريرة، صرت توقعت انا انه اخر شخص توقعت انه هيك يعمل هو انت. انه انا بعتبرك من الاشخاص اللي قراب مني مش لشيء. عرفتي كيف؟ مش انه.